نتيجة اقول لكم ازاي عملنا عيش الشوفان المشبع في البيت. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم. ان شاء الله النهاردة هقدم لكم وصفة عيش صحي بدقيق الشوفان، مشبع جدا وطعمه حلو قوي. ان شاء الله المقادير معانا سهلة وبسيطة. هنحتاج اول حاجة 2 كوب دقيق شوفان، معلقتين زيت زيتون، ومعلقتين بذر كتان، ومعلقتين زبادي لايت، ومعلقة عسل نحل ممكن نستبدلها بسكر دايت، ومعلقه خميره صغيره، ومعانا كوب ميه دافي. اول حاجه هنا هنحط بذر الكتان، وهنحط رشه ملح عشان السنه، وهنقلبهم كده. وهنجيب هنا كوب الميه، هنشغل الخميره بقى، هنحط معلقه العسل الصغيره ومع الخميره هنقلبهم مع بعض كده، وهننزل بالزبادي وزيت الزيتون، هنقلبهم كويس جدا. وبعد كده هنضيفهم على الخليط الشوفان ببذر الكتان، بس هنسيبها تخمر شويه يعني لمده 10 دقايق بس مش اكتر. هنا هنضيف المواد السائله على المواد الجافه، هنقلب كويس كده. هنلاقي الخليط بقى يعني شبه سائل، مش مشكله خالص. احنا كده كده هنسيبه لحد ما يمسك في بعضه، عشان لو زودنا ميه او قللنا هتبقى العجينه هتبقى معانا مش مظبوطه. هما كوبايتين دقيق بياخدوا كوب ماء، خلاص كده مش اكتر ولا اقل. بس قلبناه كويس جدا من فوق ومن تحت كده عشان يتشرب كله. من ساعات بيبقى فيه من تحت كده دقيق بيبقى لازق تحت، فنحاول نجيب كله كده مع بعضه. هنغطيها بقى كده، نسيبها شويه حوالي تلت ساعه لحد ما الدقيق يشرب السوائل كلها، ونبدا نشكلها. هنا بعد ما عدينا تلت ساعه هنبدا بقى نفتح عليها كده. اهي ما شاء الله كده الدقيق شرب السوائل زي ما انا ما قلت، مش بيلزق ولا حاجه. ولو لزق معاكم احنا هناخد يعني سنه زيت زيتون كده على ايدينا، كده كده احنا كنا محتاجينها اصلا عشان نعرف نشكل الكرات بتاعه العيش الحجم اللي انتوا عايزينه. عايزين الرغيف يطلع كبير شويه هناخد كرات كبيره كده، عايزينه اصغر بنصغر. يعني هنعمل كده مثلا، ده كده هيطلع عيش الرغيف هيطلع صغير. احنا هنكبره شويه، هنكبره كده وندوره عشان يطلع في الاخر الشكل متساوي، ما يبقاش الحروف بتاعته شكلها عشوائي يعني. هنجيب بلاستيك كده تحتيه وهنرصه بالشكل ده كده. هنا كوبايتين الدقيق الشوفان طلعوا معانا 6 رغيفه باحجام متساويه اهو. احنا هنفرد بقى كل رغيف لوحده، هنفرد كيس كده. هنجيب اول رغيف عيش معانا هنفرده كده بايدينا الاول عشان يطلع متساوي، وهنحط فوقيه كيس تاني، وهنجيب المردانه بقى كده ونفرده، ونحاول على قد ما نقدر ان هو يبقى مدور معانا. يعني هنعمل كده من كذا ناحيه، من كذا اتجاه لحد ما يبقى مدور معانا. ده شكل الرغيف بتاعنا اهو. هنركنه على جنب كده في طبق جنبنا، طبق يكون برضو عليه كيس بلاستيك او بلاستيك راب لازم، عشان لما تيجوا تشيلوه تاني يبقى سهل في الشيل. احنا كده خلاص خلصنا العيش شكلناه، هنبدأ بقى نسويه. هنحتاج معانا طاسة او اي حاجة تكون غير لاصقة زي دي كده بالظبط. احنا مش هندهن ولا زيت ولا اي حاجة. واهم حاجة بقى، ودي خطوة مهمة جدا، ان احنا لما نيجي نطلع العيش هنطلعه في كيس او هنطلعه على كيسين زي دول كده عشان نغطيه وما ينشفش مننا. هندهن ايدينا زيت كده على خفيف خالص. هنشيل العيش كده بمنتهى السهولة لان فيه تحتيه حاجه بلاستيك مفروشه، غير كده كان هيلزق وكان ممكن يتعبكم في الشيل. بس وطبعا الزيت ده مساعد ان هو برده ما يلزقش في ايديكم. اهم حاجه الطاسه تكون سخنه، ما تحطوش على طاسه بارده. هنحطه كده بالراحه. لو من الحروف كده اتقطع معاكم على خفيف بتدوسوا دوسه كده بصوابعكم عادي جدا. تعرفوا ازاي بقى امتى تقلبوه على الناحيه التانية؟ لما تلاقوا ان الشكل من فوق بدا يتشمع واختلف عن دلوقتي. يعني دلوقتي تحسوا ان هو لونه كده فاتح، لما يغمق تبداوا تشيلوه. ما تستعجلوش عليه عشان ما يتقطعش معاكم وانتوا بتقلبوه. بصوا الفرق ما بين اللون ده واللون ده، هنا لسه ما استويش. هنا كده لما يدي اللون ده يبقى كله على الرغيف نبدا نقلبه، عشان لو احنا استعجلنا عليه هيبهدل مننا. نبدا نقلبه كده بالراحه، نضغط عليه ضغطه بسيطه قوي يعني بالراحه كده. درجه الحراره ما تكونش عاليه قوي وما تكونش برده هاديه، يعني وسط. بس واحنا بنضغط عليه كده هتلاقوه الى حد ما بينتفخ. هو كده كده العيش ده مش من النوع اللي هو بيتنفخ زي العيش التاني اللي هو بدقيق القمح الكامل او بالدقيق الابيض، لا ده هيبقى زيه زي الكريب كده، شبهه شويه يعني. هنا هخلص باقي كميه العيش وهرجع لكم تاني وهوريكم بيتقدم ازاي. تابعوني. اهم خطوه بقى واحنا بنطلعه كده، هنحطه ما بين كيسين او في كيس ونغطيه كويس جدا جدا. يعني ليه بقى؟ لان احنا لو سيبناه كده منه للهواء. الخطوه دي مهمه جدا، ان احنا نحط العيش ما بين كيسين كده ونقفل الحروف دي كده اهوت
مع بعض. ليه بقى؟ لو احنا سيبناه منه للهواء هينشف وهيبقى عامل زي العيش المحمص. يعني احنا عايزين عيش طري نعرف نلفه، نعرف نغمزه، ما يبقاش ناشف معانا كده وقاسي في الاكل. بس هنغطيه ونحط رغيف فوق رغيف ونغطيهم كلهم بكيس واحد. لو في كيس كبير يكون افضل، يعني يكون افضل بكتير ان احنا نجمعهم كلهم مع بعض. ولو عرق وعمل زي ميه كده على خفيف مش مشكله خالص. الميه دي حلها ان احنا هنرجع الرغيف اللي عمل الميه الخفيفه دي، هنرجعها على الطاسه وهي مقفوله بسخونيتها، هتمتص كل الميه اللي طلعت من البخار، ونرجعه تاني وناكله هيبقى طري. وانا هوريكم شكله في الاخر هيبقى عامل ازاي. هنا خلصنا بقى العيش وهنبدا بقى نقدمه. ممكن يعني زي ما تحبوا. يعني هنا معانا جبنه قريش ونرص الخيار كده كده. معانا احلى ساندوتش عيش شوفان تحفه جدا ومشبع في السحور. يعني رغيف واحد يكفيكم لحد تاني يوم. وبكده خلصت حلقتنا. قدمنا مع بعض عيش الشوفان المشبع. اتمنى تجربوه وما تنسوش اللايك والشير والفولو. باي باي.